السلام عليكم. وعليكم السلام سي محمد. كي داير السي حسين؟ الله يحفظك اخويا. اش اخبارك؟ الحمد لله. شنو هو الجديد الثاني غتورينا اليوم السي محمد؟ الجديد الثاني ديال اليوم هو هاد الماشين ديال اش هاد لا ماشين السي محمد؟ ماكينه الصابون ميديا 6 كيلو. هاد لا ماشين ميديا 6 كيلو واحد الموديل دخل جديد كاليتي مزيانه فيه 10 سنين ديال لا كارونتي في الموطور. شحال فيها في الكارانتي؟ 10 سنين في كومبريسور وحاجه مزيانه. دابا غادي نحلوها باش نشوفوا اللون ديالها ونشوفوا المميزات ديالها وكيفاش كتخدم ونشوفوا كيفاش كيدار اول مره الا تانستال. بالنسبه للناس اللي ما عارفين كيفاش انستاليو غنوريهم اول حاجه اللي خصهم يديروا في الدار الا خداوها ما عارفينش يانستاليو مزبان. ان شاء الله. اول حاجه خص يكون عندك مقص في الدار، ضروري في المقص. بسم الله على بركة الله. بسم الله على بركه الله. واول حاجه السي الحسين فاش بنادم يتقدا شي ماكينه الصابون جديده كيتقدم صبانه جديده عند مكازا، اول حاجه الا بغى يديها من المحل يحلها مول المحل يشوفها معاه ياك ما مضروبه ياك ما فيها شي مشكل. لحقاش المشكل اللي كيوقع كيدي الكليان لا ماشين ديالو اونبالي مدي بولا مستوك كيديها حتى لشي بلاصه يقدر يطلع على الدوزيام تروازيام سانكيام ولا شي بلاصه بعيده يحلها يلقاها مضروبه. فاش كيرجع لمول المكازا كيقول لي راه لقيتها مضروبه، مول المكازا راه ما يمكنش يقول ليه راه لقيتها مضروبه صافي نبدلها لك. كيكون داك شويه ديال الشك. يعني الحاجه اللي ضروريه هو خص يقلب البياسه ديالو قبل ما يديها، ولا الا دا ليه ليفرور ديال الشركه كما كنديروا حنا. بالنسبه لنا حنا كسوسيتي غالاكسي ديجيتال او لا سوسيتي تيليسوس، اي واحد دينا ليه شي بياسه كنقلبوها معاه في الدار ديالو كنصوروها وكنديروا معاه فيديو كيبقى عندنا كوم ارشيف. لحقاش ما تعرف اش يقدر بعد الكليان كيحطها في الدار ما كيخدمها على سيمانه شهر والبياسه عنده عاد كيخدمها، وفاش كيخدمها كيلقى فيها مشكل كيجيبها لك كيقول لك راه. وحنا راه ماشيش كتلقاها مضروبه حنا كنشونجيو الشركه كتبدل لنا، راه هادشي ما كيمكنش. حنا كنجيبو برودوي كتقلبوا في المحل كتحيدوا من لومبارات، وإلا غادي تبدل لنا حنا الشركه راه كتفيريفي معك كتقول لك الكرتون منين مضروب بالضبط وكيفاش وقع تضرب وشكون هبط لك بزاف ديال السيركوي عاد باش كيبدل البياسه. راه ماشي غادي يبدل البياسه. لهذا اي واحد شرا شي بياسه عند شي مول المحل ولا شي مكازا ضروري يقلبها معاه تما، ولا الا دا ليه الليفر كما قلت لكم كنديروا حنا كسوسيتي غالاكسي ديجيتال. اي واحد دينا شي بياسه كنقلبوها معاه تما كنحلو حتى كنفيريفيوها وكنديروا معاه فيديو كنصوروها كيبقى عندنا ارشيف. هذه مرحله ضروريه كل واحد خصو يعرف. متفقين السي حسين؟ متفقين السي محمد. هادشي اللي قلت كاين ولا الحاجه اللي بتخليك بلا خاطر من الافضل بالنسبه لك ولا المول المكازا؟ هو هذه اللي بتخليك خليه اللي بتخليك خليها السي محمد. هكا. بالنسبه لا ماشين، هاد لا ماشين كما كنقولوا ميديا، ها هي ابليس في لا كونسوماسيون كما كتشوفوا ابليس كابليس. هاد السهومه هادو هما اللي كيبينوا لك بان اي برودوي واش كيكونسومي ولا لا. باش ما كتكون الخضوريه بزاف راه كيكون رفيق للبيئه زعما راه مزيان. ا 3 بليس ا 2 بليس ا بليس باش ما كتهبط على هاد الصفوريه وراه هي كتكونسومي. يعني من الاحسن من ا بليس من ا للفوق. من ا للفوق. من ا هذه الله يبارك السي محمد. من ديكوريا كتبان واعره. شتا السي حسين الديكور الله يبارك ديال فيك. الشركه هذه ميديا خدات واحد الديكور اللي هو واعر. يعني كيديروا غير سامسونج و ال جي، يعني لي مارك توب نفس الديكور ديال سامسونج ونفس الديكور ديال ال جي. ولا غارونتي راه بحال لا غارونتي راه هاد لا غارونتي اللي كان سامسونج هو اللي في ال جي، غير الفرق هذه راه فيها ثمن واعر مخيره وثمن. شحال غارونتي ديالها السي محمد؟ لا غارونتي 10 سنين ديال لا غارونتي في الكومبريسور. والكاباسيتي 6 كيلو. 6 كيلو 6 كيلو 6 كيلو 6 كيلو. وفاش نجيب لا ماشين نحيد ليها الكارتون بحال هكا كاين بزاف ديال الناس كيخليو هذا كيخليو الفرشي. هذا الشيء كيخليوه لا ماشين، وهذا راه خطر. واخا تحيد ليها لي فران وكيبقى هذا راه مشكل. خصك الفرشي تحيد. علاش الحسين؟ علاش؟ فوالا. يعني باقي في الداخل ديال هذاك هذا راه فران. فران هذا كيبلوكي الموتور من الداخل وهو اللي كيخلي لا ماشين كيتحرك لها الموتور ولا كدير واحد الصداع وكتخلي واحد الريحه. يعني اي ماشين ضروري حيد لها الفرشي تحط في لاط. الا كاع ما بيدي لها سيبور خصك تحطها في لاط ديريكتومون لحقاش عندها رجيله اصلا هي عندها رجنوه تماما. عندها رجيله ديول. هذه اول حاجه. هذه شوف شنو كيجي معاها لدار. كيجي معاها لا ماشين كيجي معاها التيو. هذا راه ضروري تلقاه في اي ماشين لافي. ما كاينش شي ماشين لافي ما كيجيش معاها التيو.
وكيجي معاها هاد البياسات هادو السي حسين. هاد البياسات هادو هما باش كنسدو اللور ديال بس بلاصه الفران هادو كنستخدم. اجي تشوف معاك كما كتشوف هنا اي ماشين الافي كيجي معاها هاد لي فران هادو، يا اما كيكونوا 3 او 4 والاغلبيه كيكونوا 4 ديال لي فران. هاد لي فران هادو راه كيتحيدوا من هنا، كيتحيد هاد الفيس وهاد البياسه الكحله حتى كيبقى هنا غير تقبه، كيتحيد هذا وهذا وهذا وهذا. الساعات كتكون مصبانه صالحه باش دير لها امارش وتخدمها، واخا ما كتعرف ليها ضروري تخدمها وما يوقع لها حتى شي مشكل، واخا ما عرفت البروغرام ديالها. ولكن الا بقاو هادو دارت امارش راه كتحرق ليها لاكارت. الا خدمت المره الاولى المره الثانيه كتحرق ليها لاكارت. وشنو اش كيوقع فاش كتخلي هادو فاش كتوصل للانشاف كتبدا كتهزز. بزاف ديال الناس كياخذوا لا ماشي كيقول لك راه كدير واحد الصداع وكتهزز بزاف. المشكل هو هاد الفران ما تحيدوش. فاش كنحيدو هاد الفران تاع الحسين كنديرو لها هاد البياسات هاد البياسات هادو كيديروا بلاصه الفران، راه هما اللي كيسدوا ديك البلاصه ديال الفران باش ما يدخلش تما داك السراق الزيت باش يتخربق. ومن بعد كنديرو هذا راه كنركبو هذا في هاد البلاصه هادي فهمتي هنا، وهذا راه كيمشي للفيدونج ديال الواضحه، هذا كيدخل الفيدونج. خص لا ماشين تكون مقاده مزيان، ما تكونش تحرك. فاش كنحطوا لا ماشين ما تكونش تحرك، خصها تكون ميزان. تكون ميزان، ما تكونش كتحرك نهائيا. الا كتحرك راه فاش كتوصل الوقيته ديال الانشاف كتعود ديك لي تور باش كدور كتعود كتحرك بزاف وكتعود تحرك. بالنسبه للبروغرام ديال الحسين كتشوف معايا هنا فاش كيدار الديبار ديال لا ماشين هنا كنشعلها ياك من هنا كتشعل. هذا هو البروغرام ديالها. وهاد لا ماشين باش مزيانه فيها هذا البروغرام ديال اكسبريس 15 دقيقه. وهذا اكسبريس 15 دقيقه راه كيكون غير في ايد جي بوحدها. عندها بروغرام ديال غابيل 45 وكاين اكسبريس 15 دقيقه. البروغرامات راه مهمين وبزاف ديال الناس كيسولوا عليهم. وكاين في هاد لا ماشين ميديا بوحدها هي اللي فيها هاد لوبسيون هادي. هادي كيما قلت لك 6 كيلو 1000 دوره وفيها لي بروغرام كلهم، يعني اي بروغرام راه فيها كلهم في البروغرام ديالها ساهلين كما كتشوف معايا. والبروغرام اللي مزيان يخدموا به هو هاد غابيل 45 دقيقه اولا هاد سانتيتيك. الا كانوا الحوايج موسخين بزاف كيديروا سانتيتيك. وكاين هاد الايكو غير هو راه زايد شويه في الوقت ديالو، يقدر فيه 2.5 ساعات حتى ل3 سوايع، ولكن هو اقتصادي في الماء وفي الضوء الايكو. واللي ساهل وكيدار بزاف هو غابيد 45 دقيقه. هاد 15 هما الا كانوا شي حوايج نقيين بغيت غير دوزهم من الماء كديرهم هنايا. وهنا كاين هاد البلاصه ثاني اللي فيها الجينس، حوايج ديال الجين ولا حوايج اللي قاصحين بزاف. هاد كوطون يعني الحوايج ديال القطن ديال البرد. دابا جاي البرد الحوايج ديال البرد كيداروا هنايا في هذا البروغرام هذا. هذا هو البروغرام ديالها. بالنسبه لهنا راه كتختار فيها 20 40 60 90 درجه ديغري ديال الحراره ياك. هذا الشيء راه باين هنا اغيد ديفيري. هاد البلاصه هذه يمكن تحقق في تريقل فيها الوقت اللي بغيتها تخدم فيها. دابا من هنا لساعتين من هنا لتسوايع كتبروغراميها هنايا. كدير فاش كدير الحوايج كنديروا الحوايج هنا كنطلقوا الماء، يعني الماء ديما يكون مطلوق. هاد البلاصه هذه هنا فاش كيدار التيد السي حسين شوف معايا هنا رقم 2 هو فاش كيدار التيد ماشي رقم 1. كنديروا في رقم 1 الا غنديروا بخي لافاج. وبخي لافاج هو الترقد، يعني اي مصبانه خصك دير التيد في رقم 2 هنا. وهنا كيدار فيه البرودوي هذاك السائل ولا البرودوي اللي كيخلي الريحه في الحوايج. من بعد كندير بلاي وكنخلي المصبانه ديالي خدامه امارش. وهذه هي المصبانه ديال اليوم وهذا هو الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله حتى نديروا فيديو اخر جديد ان شاء الله. سي محمد قلت لنا باللي فيها ثمن مزيان. هي مزيان. الثمن ديال هذه 2899 درهم. 2899 2899 درهم. وبالنسبه لك كانوا الناس هنا في اكادير من سكاني يتملوا للنواحي راه توصل حتى للدار، كنوصلوا حتى للدار. وها هو الفيكول ديالنا باش كنوصلوه هي هذه سي الحسين. شفتها هذا هو الترونسبور ديالنا باش كنوصلوا حتى للدار. وهذا راه موجود. وراه عندنا بزاف ديال لي زارتيكل الحسين. اي واحد خاصو شي تجهيزات منزليه راه كاين. جميع التجهيزات راه كاينين عندنا. اي حاجه بغا الكليان راه كاين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.